التمثال ده بقى ده من رحم المعاناه بتظهر الولده. بص في 2 قرع دول توأم، دول من هنا كده، ده رحم المعاناه. بس سؤال، بس هو امال ليه بوست نت ده يا وليد؟ ده سايبر، بوست نت سايبر انترنت او عنده مكان طباعه. متأكد؟ تاكو بيل عايز جرس؟ تاكو بيل تاكو بيل معروف زي ايس هاردوير كده. عايز جرس في امريكا ما تسالش، ما تروحش وتيجي اهو. بيل ولا مش بيل؟ خلصانه، يلا بينا. وليد ده بتاع اكل مكسيكي. يعني ما عندوش جراس؟ لا. من احلى الاكلات المكسيكيه تاكلها هنا. من احلى موضوع الجراس ده هو اختلط عليا الامر، بس تعالى ناكل. شوف غيره، اوتو. شايف اوتو ده احسن بتاع قهوه عامل زي العبد عندنا في مصر كده. ايه رايك؟ احسن واحد. سو كافيه ده. بص هو بار بس البن جوه. تعال نجرب يمكن. وليد الاوتيل منين؟ على طول. يا ابني الاوتيل اهو. ايوه صح. بص على طول كده، ده قصدي. بس